الحمد لله على الانتصار والترشح هذايا. déjà كنا حكينا فيه الموضوع هذايا اللي هي مباراة مهمة، مباراة تاكيد المردود الجيد اللي قاعدين نقدموا فيه المباريات الاخرى. الحمد لله جات ب manière وبتجسيم الفرص وثلاثة اهداف، والحمد لله الجمهور روح فرحان الحمد لله. الحمد لله توا نحن موجودين في ال demi-finale، نستناو المنافس اللي باش يجي، وان شاء الله ديما نحن ثقتنا في روحنا عالية. الوقت قصير في التحضيرات يعني. صحيح بما نتصور معناها نحن الترجي نعرفوا عندنا من الخبره الكافيه يعني باش نجاريو الماتش هذوما في اوقات قصيرة. ان شاء الله ربي يوفقنا في المهمة الجاية. المباراه الاولى كان فيها المردود جيد، لكن التجسيم ما كانش حاضر. اليوم شفنا اداء ونتيجة و show كبير من الجماهير و show من الجوارات في ال terrain. الحمد لله ثلاثة اهداف وانتصار مقنع، اداء ونتيجة الحمد لله. صحيح ثم شوية تعب خاطر كنت بعيد شوية على ال compétition، نلعب 15 دقائق كل ماتش، اما اليوم عندي برشا ما لعبتش titulaire، اليوم لعبت titulaire الحمد لله، مردود جيد الحمد لله. ان شاء الله نواصل على المنوال هذا. انا اخر ماتش مازيمبي وقتها حضرته لهنا 2019 بونتو البلايلي، وقتها ترشحنا به ال finale. اليوم نلعبوا contre مازيمبي، دخلت ال terrain خويا sensation اخرى الحمد لله. ان شاء الله نواصلوا في المنوال هذا كما قلت لكم، ان شاء الله ربي يوفقنا.